من يومين وانا كنت قاعد في الاوضه بتاعتي، مارو الصغير دخل عليا وقال لي: يا مارو، انا عايز اتعلم مهاره، والمهاره دي بتبقى بتركز على الجزء العلوي للجسم، ويكون شكلها جامد كده وتحس كاني بطير، وتكون من المهارات المشهوره والرئيسيه في الكاليستانكس. يعني الف ب كاليستانكس بالنسبه لي. والاهم من كده تكون سهله ومش بتاخد وقت كتير زي باقي المهارات. ببساطه عطيت له الورقه وقلت له: هي دي المهارة. بص بقى صديقي، ده من امتع الفيديوهات اللي انا هعملها، عشان اولا هيبقى عملي حركة كتير وكده، فمش هيبقى نظري واقعد اكلمك وانا قاعد وده مش حلو. بص بقى، عشان تفهم بس انت داخل على ايه وايه المهارة اللي انا بكلمك عليها دي. المهارة دي احلى حاجة فيها اللي هي بتمشي مع الاربع كاتيجوري بتاعت الكاليستانكس اللي احنا قلنا عليهم: ايه؟ سيتس اند ريبس، عندك الفري ستايل، وعندك الويتد كاليستانكس، وعندك الاستاتيك. دي بتمشي مع كله، دي احلى حاجة فيها. استنى ننزل بس ايه الكرسي كده. المهم انت ما تتوهش مني، فانا عملت لك زي الفهرس كده للفيديو بتاعي هيبقى ماشي ازاي. بص والله الورقه دي فيها ايه، حاجات الملخص كله. فاحنا هنمشي بالتالي التقويه اول حاجه. ايه العضلات اللي انت محتاج تقويها؟ مش تقول لي عقله وكده بس. العقله ليها طريقه معينه بتعمل بيها عشان انت بتقوي عضلات معينه فيها. تمام. طبعا مش مفيش عقله بس يعني. تمام. عندك التحويل، الترانزيشن ما بين اللي انت تلعب تكون من العقله، تمام، تطلع للمتوازي كانك بتلعب متوازي مستقيم. الترانزيشن دي اللي انت هتواجه فيها صعوبه شويه بس محلوله ان شاء الله، انت معاك مورو يا معلم. عندك بعد كده شرح التريكات بتاعت الماسل اب. اكتر حاجه زي ما انا قلت في الفيديوهات اللي فاتت، اهم حاجه التريكات. في تريكات بسيطه قد كده بتخليك تجيب المهارة، انا جايبها لك ايه دلوقتي. واخر حاجة الاخطاء الشائعة اللي انت ممكن تقع فيها، ممكن مثلا بسببها يجيلك اصابة. شايفك انت اللي هتعمل غلط في الاخر وهيجيلك اصابة وهتتحاسبن عليا، انت الغلطان في الاخر، خلي بالك. بص بقى، احنا دلوقتي هنبدأ بالتقوية. هنجيب عقلتنا الجميلة. اللي ما يعرفش العقلة دي اسمها حنان، انا مسميها حنان، معايا من وانا كان عندي 14 سنة، من دلوقتي عندي 20 سنة. المهم يا معلم، انت هتمسك عقلتك الجميله. العقله اول حاجه مش هتبقى كده، انت ترجع ظهرك ورا وبتطلع تنزل كده. لا مش كده، لانك لما تطلع كده ازاي هتعدي الناحيه التانية؟ بص بقى الترانزيشن اللي هعمله هيبقى بطلع كتفي لقدام، ايدي كده، بطلع كده. بص بص بص، شفت الفرق؟ عشان لما تيجي وتزق، انت فاهم الفكره؟ اهو. تعال انا هوريك دلوقتي، هوريك على العقله هنا. بص بقى، انا جبت لك عقله علقتها لك. المهم هفهمك الحته اللي انا بقول لك عليها دلوقتي. بص بقى، انا قلت لك اللي انت ما تعملش قرش بظهرك، ترجعه لورا كده وتنزل العقله فيه. لا، بتعمل زي ايه؟ بص، روح كتفك بتروح فين؟ لقدام. روح كتفك بيروح لقدام وتبقى كده. بص الفرق. لو انا عملت بقرش بظهري، تمام، عملت كده، بص، عملت كده، ايه اللي حصل؟ خبط في صدري. طب لو انا عملت بالطريقه دي، بص هروح لفين؟ اهو عملت اهو، بوصل لنقطه عاليه، تمام، عشان اجيب المصل اب. حاجه مهمه، انت لازم تكون تعرف تلعب عقله. دي عامله شبه ايه؟ الهاي بول اب، اللي انت بتوصل لحته عاليه لسه هتوصل لها بعدين. بس احنا هنعمل حوار الهاي بول اب ده مكانه في التريكات. بيبقى حاجه بالسوينج، اللي انت بتروح لاقصى نقطه بتتمرجع فيها وانت راجع. لما يجي وقتها هبقى اقول لك. المهم زي ما انا قلت لك، بلاش تانية الظهر دي، تمام. خلي جسمك قدام كده اهو، بص اهو. خش على النقطة اللي بعدها المهمة. بص بقى، التمرين اللي بعده هيبقى متوازي، بس مش متوازي كده، لا، هو مختلف، ده مختلف عن ده. اهم حاجة في اخطاء بتتعمل على المتوازي انا هقولها يعني على طول عشان اروح للنقطة اللي بعدها. بص بقى، انت دلوقتي يا معلم لما تيجي بتلعب متوازي اهو، نزلت، انا بنزل لحد هنا لحد صدري وبطلع. لانك لما بتطلع بالسوينج، تمام، لما بتطلع كده بتنزل على صدرك في الاول كمبتدئ، بعد كده بتطلع. طب انت لو عندك مشكله في الموضوع ده، العبها متوازي سالب.
ازاي؟ بطلع فوق اهو، وانزل بالراحه خالص وانزل على صدري، بعد كده بقف، بعد كده بطلع اهو، بنزل بالراحه وانزل على صدري. مهم الموضوع ده. انت كنت بتلعب متوازي اهو، على صدرك تطلع اهو. تمام، محدش يطلع وينزل كده على البطن، لا، لانك مش هتجيب لسه البطن، محتاجه دفعه قويه. التمرين التالت مهم قوي قوي قوي، لان الماسل اب عباره عن تعود يا جدعان، بالله عليكم الماسل اب عباره عن تعود. انت بتعود جسمك على الحركه اكتر ما انت بتسحب، واكتر ما انت بتلعب بتزق دبس. بص بقى، الحركه اللي بعديها، حط برضو البتاع ده هنا. بص بقى، الحركه اللي بعديها او التمرين اللي بعده، هيبقى انت بتمرن اللاتس عندك ازاي. تعمل كده، بتزق بايدك اهو اهو. ممكن تمسك الماسكه دي كده، ايدك مش مفروده. انا عندي مشكله اللي هي ايه، ايدي متنيه شويه. لو حد ايده متنيه بنفس النظام بالميله دي، انت كل اللي هتعمله، انا دخلت في موضوع تاني بس مهم برضه. بتلعب مثلا كده نص عده اهو، نص عده، تمام، تمسك بالايد التانيه نص عده. لو انت عندك الميل في الكوع ده عشان انا اهملته وما مرنتوش كويس. المهم بص بقى، اللي احنا قلنا عليه اللاتس، تمام، هتمرنها كده اهو، كانك رايح وجاي اهو. انا رايح اهو وجاي اهو اهو. استنى عشان اطول بس اهو اهو اهو. تمام، لانك وانت رايح وانت راجع بتسحب وتزق، تسحب وتزق، لانك بتعمل كده اهو. انا رايح، تمام، بسحب وازق اهو. فاهم الفكره؟ هي دي الجزئيه دي هي اللي هتوصلك لنقطه اللي انت تسحب لفوق قوي. استنى اجيبها لك برضو من زاويه تانية، شكلي وانا رايح عامل ازاي. بروح وانا راجع اهو بزق اهو، بزق. لانك لما تيجي تزق، اللي بيحصل بتروح كده اهو على طول. ماشي. الترانزيشن او النقله بتاعت من العقله للمتوازي، تمام، دي مهمه جدا. ودي اغلب لاعبين الكاليستانكس لما بداوا يلعبوا ماسل اب، دي المشكله، يعتبر من المشاكل الشائعه اللي هي واجهتهم اصلا. ليه؟ لان المفاصل بتاعتك او جسمك لسه مش متعود على النقله. انت فاهم الفكره؟ استنى احط لك هنا الميكروفون. انت دلوقتي تعمل ايه؟ اول تمرين معانا الماسل اب السالب النيجاتيف، تمام، بيطلع فوق. المفروض بتبدا من هنا كماسل اب، فبتنزل لحد قلت لك ايه، لحد صدرك، وبعد كده بتنزل كده اهو. دي واحد، تمام، اهو طلعت، يلا نازله اتنين، تمام. بص بقى، العقله، لو انت عندك عقله باب، لما تيجي تربطها اربطها من ناحيتك، يعني ده الجزء اللي بيلف، تمام، الجزء اللي بيلف ناحيتك بيربط، ما تمسكش من الجزء التاني، عشان انا لسه مصور ولسه واقع ولسه متعور. متغلطش الغلطه دي، عشان محدش يقول ان العقله يا جدعان بتقع بيا يا استاذ، انت رابطها غلط. التمرين التاني اللي معايا، المفروض اللي هو كان يبقى قبل ده، قبل المسل اب السالب، النط مسل اب. بتنط انت واقف اهو. لو انت اساسا عندك عقله وكده عادي، فجيب كرسي ونط. لو انت عندك حالاتي كده عقله باب، بتقف كده نص واقفه، تمام، وتنط، تمام. انت اول ما بتنط بترمي صدرك، انت بتعود نفسك على الحركه، وقلت لك كوعك كده مقفول اهو، تمام، كوعك كده مقفول، وبتنط وتسحب عليك. لازم التقوس ده شويه، ماشي مش مشكله عشان في البدايه. تمسك اهو، تمام، اهو بتنط اهو تاني اهو، تمام. بص بقى، انا كل ده بعمل ليه؟ انت بتعود جسمك، بياخد المصل اب كده. انت بتاخدها بزاويه، مش بتاخدها كده تطلع على طول، لا انت بتاخدها بكيرف. بص بقى، دي اخر حاجه في التحويل، ترانزيشن
بتاع الماسل اب لازم جسمك يكون متعود على الحركه، فاحنا هنعوده بحبل المقاومه. بص بقى، حبل المقاومه مش بيبقى كده، ده غلط، ده مش كويس في الكاليستانكس. فانت محتاج حبل مقاومه ايه يا معلم؟ انت محتاج حبل مقاومه الممسوك في بعضه وبيكون الحته دي عريضه، اللي هو شبه الاستك كده، تمام. فانت لو عندك ده زي كده، انت بتمسكه من الايدين اهو، تمام، تربطه كده. لو ما عندكش اشتغل على المهارتين اللي فاتوا اللي انا قلت لك عليهم. بص بقى الحته دي، انت بتخلي العقله الاستك المقاومه بين ايديك، ما ينفعش تبقى ايد بعيد عن ايد. استنى اعملها لك من الناحيه دي. ما ينفعش مثلا ايدك تبقى عامله كده والحبل هنا او العكس، لازم تكون ما بين ايدك. بص انت بتحط رجليك الاتنين. بص بقى الحته دي مهمه، الناس اللي عندهم عقله باب في هتعمل حاجه بتضطر ان انت تعود جسمك عليها، بس هيحصل لك حاجه هتعالجها وانا هقول لك دلوقتي. الناس اللي عندها عقله عاديه وربطت دي كويس، انت بتفرد دراعك كله، تمام، وانت حاطط الاستك المقاومه في رجلك. طب اللي عندهم عقله كده، انت بتتني ايدك تانية صغيره، بتبقى عامل كده وبتروح وبتزق برجلك تاني. الحته دي مهمه، انت بتروح اهو اقصى نقطه اهو، بص اقصى نقطه وصلت لها، وبعد كده بتطلع، تمام. انت حبل المقاومه بيشدك. طب الحبل المقاومه مش احسن حاجه، اربطها على اتنين، طلع اهو، حطه على اتنين اهو، بيبقى بالشكل ده. لما انت بتتني ايدك بالشكل ده، انت هتاخد دفعه كويس، بس هي مش بتتحسب لو انت بتخش بطولات، زائد حاجه مش بتديك مدى كامل، فانت بتضطر تعالجها بعدين. يعني انا كنت برضو نفس النظام، متعلمها على عقله الباب الماسل اب، وبعد كده عالجتها بالعقله الطبيعي العاديه اللي انت تمسك من اخرها عشان تطلع لاقصى نقطه عندك. بص بقى، احنا دلوقتي دخلنا في التريكات، ولما دخلنا في التريكات يبقى في حاجات مهمه، واسمعني كويس، اسمعني كويس. بص يا معلم، دلوقتي اهم حاجه السوينج. السوينج ده يعني المرجحه. هقول لك على حاجه، انت لما تيجي تتمرجح بتوصل لابعد نقطه معينه برجلك، بتقف عندها يعني اقل من الثانيه او اقل من الربع ثانيه، وبترجع تاني. في الرجعه دي انت بتسحب نفسك لفوق، تبقى بالشكل ده. استنى هوريك بس على عقله البيتي زي ما انا بقولها يعني. بص بقى، انت بتكون في العقله دي تاني ايدك زي ما انا قلت لك عشان تظبط معاك. لو فارد ايدك مش هتعرف خالص، لان نقطه الدفع بتاعتك مش كويسه. لو انت العقله بتاعتك عاديه بتمسك، بتبقى فارد للاخر وبتسوينج وانت راجع بتشد. بص مثلا، انت دلوقتي بتسوينج اهو، ده كده مرجحه، بتوصل نقطه اهو وارجع تاني، توصل نقطه اهي، نقطه ابعد نقطه ليا، وبرجع تاني. بص لما انا بسحب من النقطه بتاعه السوينج اهو، وصلت بسحب اهو، شفت؟ بص التانية اهي. التركات التانية زي ما انت شفت، سندة الصدر. عشان كده بقول لك لما تيجي تلعب متوازي ابدأها من الصدر، تسحب وتشد من عنده اهو. رميت السوينج اهو، الصدر تطلع. شفت سهلة ازاي؟ بص بقى، حاجة مهمة، انت مش بتفرد رجلك بداية. عشان تتعلمها انت بتاخد رجلك على صدرك، وانت راجع بتاخد رجلك على صدرك. ازاي؟ اهو انا رايح اهو ابعد نقطة، تمام، رايح ابعد نقطة وبعد كده بشد رجلي على صدري، وانا رايح بشد رجلي على صدري. هوريها لك على شكل العقلة العادية لما اجي ارفعها هنا، بس انا طبعا مش هطلع مصل اب، هوريك التكنيك. يبقى احنا عندنا 3 حاجات قبل ما اوريك فوق.
عندك اول حاجه السوينج، لما تروح ابعد نقطه، ادي اول حاجه. تاني حاجه اللي انت تاخدها العقل على صدرك، دي مهمه. انت في دماغك حط العقل على صدرك، وبعد كده الطلعه دي هتجيبها بعدين مع التدريب. عود جسمك عليها الاول، دي البدايه. تالت واخر حاجه اللي انت معلم تاخد رجلك على صدرك. هوريك الشكل اللي انا هعمله لك دلوقتي. بص يا صديقي بقى، اللي احنا هنعمله دلوقتي هنطبق الثلاث حاجات. قلنا اول حاجه اللي انت توصل لابعد نقطه. بص لما اوصل لابعد نقطه واسحب، وقلنا في اول الفيديو تمرينه بتاعت دي ليه اهو. بص اهو وصلت لابعد نقطه اهو واسحب. تمام، هعملها لك هنا بقى. وصلت لابعد نقطه واسحب. شفت طلعت فين؟ وصلت لابعد نقطه اهو. اوبا. بص بقى الحاجه التانيه، باخد رجلي على صدري. طبعا مش هقول لك حط صدرك عشان هي خلاص خلصت يعني ومش هعرف اطلع. فاللي هو ايه، بص لما باخد رجلي على صدري اهو بروح اوبا. استنى اوريك، طلعت فوق اهو. بروح تمام اوبا، بطلع فوق. دي بتساعدني، بتديلي قوه دفع اللي انا اطلع فوق. تمام. واخيرا وليس اخيرا، فقره الاخطاء الشائعه. بص بقى، في اخطاء بتشلني وبتجيب لي وجع في المفاصل لما بشوفهم. اول خطأ فيهم، بص يا معلم، الناس اللي تطلع لي كده بيبقوا طالعين مش جايبين المصل اب هنا، فبيعملوا لك كده. دي بتوجع لي المفاصل لما بشوفها. يا جدعان دي فيها اصابه، اصابتها غشيمه. انت ممكن توقف مسيرتك كلاعب كاليستانكس بسببها. بلاش دي اسمها التشيكن وينج، اللي هو زي الفرخه كده، اللي انت تعمل كده، هو شبه ايه، جناح الفرخه. بلاش بلاش بلاش. في خطأين الاتنين شبه بعض، اللي احنا لما قلنا واحنا بنسوينج، السوينج ده مهم يعني، ممكن تكون بتطلع قبلها او بعدها بحبه. بص بقى الحته دي، لما انت تروح وتسحب قبل ما توصل لنقطه الثبات بتاعتك، ده اللي بيحصل، اللي انت مش هتعرف تطلع اهو. اغلب الناس الاخطاء الشائعه اهو. اوعى تعمل، سامعني؟ انا مش بقى يعني ما وقعتش من فراغ برضه، انا لسه كنت واقع من شويه اهو. بس وين بعد كده سحبت تبقى اعمل كده، والله بتبقى شكلك مضحك. بلاش تعمل كده، هيبقى شكلك مضحك قوي. هو انا بروح وبسحب، بيبقى شكلك بتحس ان انت معلق، بيجيلك لاج. بص بقى الخطأ التاني، اللي انت بتسحب وانت راجع، مش بتسحب في ساعتها، بتسحب متأخر اهو. رايح اهو راجع مش بتوصل اهو. رايح خلاص وصلت، مش بتسحب في ساعتها، فانت كده قللت القوة. بص لما اجي بقى واظبطها اهو، رايح وصلت نقطة الثبات، طالع ابا اهو. شفت الفكرة؟ اخيرا وليس اخيرا، خلصنا الفيديو. كان فيديو يعني ما علينا. اقول لك ايه، اشترك. تمام، تحت عندك فيديو العقلة مهم، عندك زر اللايك يدعمني عشان اكمل لك اكتر فيديوهات اكتر، اقع اكتر، وهكذا. وبس كده. مهم رسالة للناس اللي بتقول الكاليستانكس مش بيبني عضلات. انت متأكد ان هو مش بيبني عضلات؟